هو اقل عدد ممكن باش تنعدم. دابا ديك البروبليم كاركتيرستيك كتلقاه ياك، ولكن كيكون فيه زايدين شي حوايج. يعني ديك الداله دخلتيها تماك، مثلا نفترض هو اكس ناقص واحد في اكس زائد جوج كاري في اكس مثلا. هذا بوليم كاركتيرستيك. دابا انت مثلا درتي اكس ناقص واحد ياك، خرجت لك واحد واحد ماتريس. عوضتيها هنايا ا ناقص واحد، خرجت لك واحد الماتريس. ضربتيها في اكس في ا زائد جوج، صافي انعدمت. يعني مبقاش محتاجة تضربها في اكس زائد جوج اخرى وعاد تضربها في اكس وكذا وكذا. دونك البولينوميال هو اقل عدد ممكن من العمليات هنايا كديرها باش انعدم. بمعنى اخر، الا انعدم ليك في اكس ناقص واحد، الا درتي ا ناقص واحد، هاد هاي درتي ا ناقص واحد مضروبة في ا زائد جوج وعطاتك زيرو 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 زيرو، جميع الاشياء ديالها هنايا زيرو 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 زيرو، فراه بولينوم مينيمال هو اكس ناقص واحد في اكس زائد جوج. صافي متفاهمين؟ هذا هو بولينوم مينيمال. دونك كنلقاو ان بولينوم مينيمال راه ديفيز لو بولينوم كاركتيرستيك. علاش؟ حيت البولينوم مينيمال هو نفس البولينوم كاركتيرستيك، يقدر يكون هو نفسه، يقدر يكون اقل منه، على حسب امتى غتنعدم ديك بولينوم. ديك المهم امتى غتنعدم الا عوضتيها هنايا. شحال من عمليه، معتز بزاف د العمليات ولا شويه د العمليات. يعني هو نفسه او اقل منه، يقدر يكون اقل منه بحال هاد الحاله مثلا اكس ناقص واحد في اكس زائد جوج، واكس ناقص واحد دابا درنا ديفيزيون بحال هكا، اكس ناقص واحد اكس ناقص واحد اكس زائد جوج مع اكس زائد جوج، تبقى لك اكس زائد جوج في اكس، يعني ديفيز. دونك الإجابة الصحيحة هو ماشي البولينوم كاركتيرستيك دو اف ديفيز، انما البولينوم مينيمال هو اللي كي ديفيز. يعني هو اللي كيقسم داك البولينوم كاركتيرستيك، ولكن اللي يقسمو ماشي العكس. العكس غيخرج ليك واحد على شي حاجه. دابا سوا واحد اف ينتمي الى ال او لامدا اي هادشي لا فالور بروبر دو اف ديمونسيون ان كاركتيرستيك. عندي بولينوم كاركتيرستيك بالنسبه لهادي راه كاينه في الكور، هذيك اللي فيها الضرب، هذيك اللي فيها الضرب ناقص واحد اس ان من واحد حتى لان اكس موان لامدا اي ف اس الفا اي. هادي ما فيهاش ما نشرح حيت راه مكتوبه في الكور، معلومه بمعنى اخر. تو ماتريس تريغوناليزابل سور ام ان و تو ماتريس دياغوناليزابل سور ام ان. هو الا كانوا تو لي ماتريس تريغوناليزابل تو لي ماتريس دياغوناليزابل، اذا علاش دايرين لي كونديسيون؟ يعني الا كانوا كلهم تريغوناليزابل دياغوناليزابل، واش بغينا شي شروط ديال تريغوناليزابل ولا دياغوناليزابل؟ يعني لا. Le polynôme minimal est à racine simple. Alors, la matrice détaillée كاينة في الكور. إلا كان هذاك البولينوم كاركتيرستيك à racine simple، يعني ما فيهش او كاري، ما فيهش اس 3، ما فيهش بحال هكا. دابا هذا مثال جيد. اكس ناقص واحد في اكس زائد جوج، هذا à racine simple. ناقص واحد المرة زائد جوج، لكن هذا لا، هذا ماشي à racine simple. هذا جوج متكرر جوج مرات، كاين هنا استثناء. يعني مكنش استثناء، مكنش ثلاثة، مكن حتى شي حاجة بحال هكا، فراه دياغوناليزابل. دابا ندوزو لي زيكزيرسيس. اكزرسيس واحد، سوا اف من ار كاري تاع ار كاري عند ان اوندومورفيزم ديفيني با. اوندومورفيزم هي فونكسيون اللي كتمشي من نفس المجال نفس المجال مثلا ار كاري في هاد الحالة ديفيني با اف لي بي كتساوي اكس زائد واحد بي بريم هي الديريفاسيون ديال بي اي بي لا باز كانونيك دو ار دو اكس. بي هي لا باز كانونيك ديال ار دو اكس. calculer la matrice F notée A dans la base B. إذا شنو هي باز كانونيك ديال شي حاجة فيها هاد البولينوم؟ إذا نعرفو لا باز كانونيك. بالنسبة لا باز كانونيك يعني بالنسبة للأعداد فهي الإيدونتيتي. سواء إلا كان عندك إغ كاري كدير جوج،
إغ 3 كدير 3 إغ 4 كدير 4. المهم هي الإيدونتيتي هي 1 0 0 على حسب شحال من 0 0 1 0 0 0 0 1 طن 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 وهكذا. على حسب إن عندي إن هي هادي، وفي نفس الوقت هي هادي، هي الطول والعرض ديال هي عدد لي كولون وعدد لي لين ديال ماتريس إيدونتيتي. بالنسبة سميتو بالنسبة لي بولينوم ف ماتريس أقصد لا باز كانونيك ديالهم بي كتكون على الشكل على حسب واش عندك. دابا هنا عندنا إغ كاري ياك، ودابا عندنا إغ كاري، دونك غتكون هي واحد إكس كاري، فهمتني؟ واحد إكس كاري. كون كانت عندنا إغ 3 عندك إغ 3 بي غتكون هي بي بريم هي واحد إكس كاري إكس 3 صافي. يعني كتوقف حد الرقم، واش إغ كاري واش إغ 3 واش إغ 3. يعني عندك إغ 3 كتوقف عند إكس 3، عندك إغ كاري هنايا في هاد الحالة غتوقف عند إكس كاري. في هادشي اللي كاين. دونك لا باز في الكتابة ديالها دابا عندنا إف لي بي كتساوي إكس، و قلنا لك دون لا باز ندير إف لي بي، باش نديرو إف لي بي. إذا بالنسبة لإف عندنا في هاد الحالة المهم إف لي بي غتعطينا هي إكس بلس 1 فوا بي بريم الاشتقاق ديال بي. ناخدو بي على شكل بولينوم، ناخدوها على شكل بولينوم وتعطينا إكس كاري بلس إكس بلس 1 إكس كاري بلس إكس بلس 1. إذا إف لي بي هي إف لي إكس كاري، حيت هاد إف هي أبليكاسيون لينيير، دونك إف لي هادشي كامل هو إف لي إكس كاري زائد إف لي إكس زائد إف لي واحد. غنحاولو نديرو كل وحدة فيهم. دونك غتعطينا بهاد الشكل. إلا درنا إف لي واحد غتعطينا إكس زائد واحد نضربها في الاشتقاق ديال واحد عبارة عن كونستونط، الاشتقاق ديال كونستونط هو زيرو، دونك زيرو في إكس زائد واحد هي زيرو. بالنسبة لإف لي إكس إف لي إكس عطينا إكس زائد واحد نضربها في الاشتقاق ديال الاشتقاق ديال إكس هو واحد، دونك واحد نضربها في إكس زائد واحد نعطيك هنا إكس زائد واحد. بالنسبة لإكس كاري عطينا إكس كاري عطيك إكس زائد واحد نضربها في الاشتقاق ديال إكس كاري، بي كتعوضها بإكس كاري. الاشتقاق ديال إكس كاري هو دوز إكس مضروبة في إكس زائد واحد. المهم دوز إكس مضروبة في إكس زائد واحد هي دوز إكس كاري زائد دوز إكس صافي، هي دوز إكس كاري زائد دوز إكس. دابا حيد هادي ولا حتى هادي. دابا عندنا إف لي واحد كتساوي زيرو، دونك إف لي واحد بغينا نكتبوها على شكل شي حاجة في واحد زائد شي حاجة في إكس زائد شي حاجة في إكس كاري، وإف لي واحد كتعطينا زيرو، دونك راه هي زيرو في واحد زيرو في إكس زيرو في إكس كاري اللي غتعطينا زيرو. إذا إف لي واحد غتعطينا بالنسبة لا باز بي غتعطينا هي زيرو زيرو زيرو، يعني زيرو في واحد زيرو في إكس زيرو في إكس كاري صافي اللي غتعطينا زيرو. بالنسبة للثانية إف لي إكس عطاتنا إكس زائد واحد، دونك شحال في واحد شحال في إكس كاري، عندنا واحد دونك غتعطينا واحد في واحد. إذا ها هي بالنسبة لواحد بالنسبة لإكس بالنسبة لإكس كاري، بالنسبة لواحد غتعطينا واحد في واحد هي واحد زائد شنو إكس إذا واحد في إكس هي واحد في إكس، يعني بحال قلت عطاتنا واحد زائد إكس،
زائد شحال في اكس كاري، كان في اكس كاري هنا مكاينش، اذا زيرو، زيرو في اكس كاري. بالنسبة لاف لي اكس، بالنسبة لاف لي اكس كاري شحال في واحد؟ طبعا هنا كاين واحد، هنا كاين اكس، هنا كاين اكس كاري، شحال في واحد؟ زيرو. كان شي واحد هنا مكاينش، كان شي عدد هنا جوج ثلاثة خمسة مكاينش، كان غير اكس و اكس كاري زيرو. شحال في اكس؟ جوج. شحال في اكس كاري؟ جوج. بنفس الطريقة. إذا نخرج لنا الماتريس هي زيرو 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 واحد واحد زيرو زيرو جوج جوج. نقشو مع هادي. دونك هي زيرو زيرو زيرو، هادي اف لي واحد، هادي اف لي اكس، وهادي اف لي اكس كاري. زيرو جوج جوج هي، واحد واحد زيرو هي، زيرو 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 هاهي. دونك سي هو الإجابة الصحيحة. Trouver la matrice de F notée ici dans la base B'. دابا ديك لا باز كانونيك بدلناها باز اخرى هي باز B'. مبقاش عندنا لا باز كانونيك، دابا ولات عندنا لا باز B'. دونك إغ كاري غننتقل من B' ل B'. هذا خصنا نضمو الفيزيك. نفس الطريقة غنديرو اف لي B'. غتنقسم لينا الى اف لي الطرف الاول هو واحد، الطرف الثاني هو اكس زائد واحد، والطرف الاخير هو هو اكس زائد واحد وخارج اكس زائد واحد. بالنسبة لاف لي واحد، اف لي واحد هي قلنا انه الاف، قلنا عليها انها اف لي بي مثلا هي اكس زائد واحد نضربها في بي بريم. دونك اف لي واحد بي بريم واحد، الاشتقاق ديال واحد هو زيرو، دونك زيرو نضرب في اكس زائد واحد هي زيرو. اف لي اكس زائد واحد بنفس الطريقة، اف لي اكس زائد واحد نعطينا الاشتقاق ديال اكس زائد واحد نضربها في اكس زائد واحد، الاشتقاق ديال اكس زائد واحد هو واحد نضربها في اكس زائد واحد عطينا اكس زائد واحد، اكس زائد واحد. بالنسبة لاكس زائد واحد وكاري غنديرو الاشتقاق ديال اكس زائد واحد وكاري اللي هو جوج. بالنسبة للي مكيعرفوش الاشتقاق ديال اكس زائد واحد وكاري، الاشتقاق ديال اكس زائد واحد وكاري هو جوج نضربها في الاشتقاق ديال اكس زائد واحد اللي هي واحد نضربها في اكس زائد واحد، اذا هو جوج اكس زائد واحد. دونك جوج اكس زائد واحد نضربها في اكس زائد واحد هي جوج اكس زائد واحد وكاري. صافي جوج اكس زائد واحد وكاري. اذا هاد الشيء غنشدوه، اذا اف لي واحد و اف لي اكس زائد واحد و اف لي اكس كاري وكذا وكذا غنكتبوهم بدالة واحد اكس زائد واحد اكس زائد واحد وكاري. صافي. دونك اف لي واحد كتعطينا زيرو، دونك اف لي واحد زيرو زيرو زيرو، زيرو بالنسبة لواحد، زيرو بالنسبة لاكس زائد واحد، زيرو بالنسبة لاكس زائد واحد وكاري اللي هي بي بريم. صافي. بالنسبة للثاني اف لي اكس زائد واحد، بالنسبة لاكس زائد واحد كتعطينا اكس زائد واحد، دونك هي زيرو في واحد، زيرو في واحد زائد واحد في اكس زائد واحد زائد زيرو في اكس زائد واحد وكاري. هنا اكس زائد واحد، هنا اكس زائد واحد وكاري. فهمتوا؟ يعني واخا كاين واحد هنايا ولكن كتعطينا زيرو في واحد، يعني كاين اكس زائد واحد، دونك هنا كاين اكس زائد واحد، دونك راه هي اكس واحد في اكس زائد واحد. مثلا نفترضوا انك درتي واحد في واحد ياك، اذا اكس فين غتمشي؟ اكس مبقى عندها فين تمشي، دونك خرجتي عليها مسكينه. صافي. دونك اكس زائد واحد هي واحد
واحد في إكس زائد واحد و إكس زائد واحد وكاري. بالنسبة لإف لي إكس زائد واحد وكاري هي هادي الأخرى، هي جوج في إكس زائد واحد وكاري. جوج في إكس زائد واحد وكاري نعطيك زيرو زيرو، هنا جوج، هنا واحد، هنا إكس زائد واحد، إكس زائد واحد وكاري. هي جوج في إكس زائد واحد وكاري، هي جوج في إكس زائد واحد وكاري. دونك لا ماتريس ديالنا هي زيرو زيرو زيرو، زيرو واحد زيرو، زيرو زيرو جوج. زيرو زيرو زيرو، زيرو واحد زيرو، زيرو زيرو جوج. هي هاديك، هنا كاين فيها واحد وهنا كاين فيها ناقص جوج هنايا. دونك هي هادي الإجابة، هي سي. الإجابة هي داينا سي سي سي. ماتريس سي، الإجابة هي بي. دونك سي هي هادي هي الوسطانية. كالكولي أ أس تروا، أ أس تروا واخا عندنا عندنا شنو هي هي اللي لقينا في السؤال الأول، اللي هي زيرو زيرو زيرو، واحد واحد زيرو، زيرو جوج جوج. زيرو زيرو زيرو، زيرو واحد، أقصد واحد واحد زيرو، زيرو جوج جوج. باش نديروها أو كاري بعدا نضربها في راسها، زيرو زيرو زيرو، واحد واحد زيرو، زيرو جوج جوج. إذن هادي أو كاري بالنسبة لأس تروا نحسبوها من بعد. إذن عندك هذا مضروب في هذا تعطينا زيرو، هذا مضروب في هذا هي زيرو في واحد زائد واحد في واحد زائد زيرو في زيرو هي واحد. هذا في هذا هو زيرو في زيرو زائد واحد في جوج زائد زيرو في جوج هي جوج. هذا في هذا هو زيرو في زيرو زيرو المهم زيرو، أصلا التلاتة كاملين غيكونو زيرو حيت كاين هنا زيرو. دونك هذا في هذا يعطيك واحد، وهذا في هذا يعطيك جوج، لا يعطيك جوج زائد جوج، جوج هي ربعة، جوج جوج هي ربعة زائد جوج هي ستة، يعطيك هنايا ستة. وهنايا هذا في هذا زيرو، هذا في هذا زيرو، هذا في هذا، هذا في هذا ربعة. دونك بالنسبة للأكاري هي زيرو واحد جوج، زيرو واحد ستة، زيرو زيرو ربعة. صح. أ أس تروا هي أ أو كاري مضروبة في أ، ياك كاينة هادي أ أو كاري مضروبة في أ، هي أ أو كاري هي هادي مضروبة في أ مضروبة في أ. زيرو واحد جوج، زيرو واحد ستة، زيرو زيرو ربعة مضروبة في أ هي زيرو زيرو، واحد واحد زيرو، زيرو جوج جوج. نديرو الضرب بيناتهم غتخرج لينا أ أس تروا هي هذا في هذا زيرو، هذا في هذا واحد، هذا في هذا جوج زائد جوج زائد ربعة هي خمسة، خمسة واحد جوج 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 أقصد ستة. هادي مضروبة في هادي زيرو، هادي في هادي واحد، هادي في هادي هي جوج زائد جوج ستة هي 12.